السلام عليكم اخوان، بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين كلشي بخير. معكم المعلم رضوان، امور بخير. راشق عليكم. غنديروا واحد الفيديو ان شاء الله على واحد الشميبر بانو صغير ديال تجهيز بوزيتيف زائد 5 او زائد 3 درجات. الارضيه هي اللي كما كتشوفوا، ارضيه معدله مصوبه. هنا كاين الفرشي نديرها 10 سنتيم ديال الفرشي، نديرو الزفت ناضيه. هذه هي الارضيه مصوبه، هاي عامل الفرشي ديالها. غنقضيو فيها الغرض ان شاء الله ونبداو على بركه الله ندوزو الخدمه. باقي ما ركبناش. هنا الاموس هو نحن دا الباب المعلم يونس. لا يوجد ضوء هنا. الباب هنا ولا في الأسفل. أمور مزيانة. راح ولا يونس؟ اللهم بارك. نحن ذا المعلم يونس، المعلم ديالنا الصغير. وهذا لاباس المعلم يونس؟ بخير الحمد لله. هكاك. نحن ذا نهائي ملزاق خير. امور مزيانه ان شاء الله. هو هو هذا بانو صوب جد. غنمونطيو ان شاء الله نحطو ديال الكمبريسور ريبار مسائل نصوروا لكم في فيديو ان شاء الله. ولا عجبتك القناه ولا عجبك الفيديو شاركوا القناه. اوصلوا فيديو جديد دير لايك وشاركوا القناه وفعل الجرس. لايك اخرى اللي يعزز على كل شيء. يلا يرحم الوالدين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم معلم رضوان. الله يستر.
ليفاب كنجهزو ليفاب هنايا مع الميوسكي سوري. هذا هو الضاغط، ها هو المكان ديالو، يكون هنا لداخل الشباك هنا لاصا هي. خصنا واحد الثقب هنا، ها هو واحد الثقب، ها هو درنا هنا، ها هو ثقب. نديرو واحد الثقب في الاتجاه هذا باش ندخلو الكويفر تيو، وحنا معاكم هو اللي يتوجه هذا. نديرو واحد الثقب هنا، الشينيول ها هي. غنبداو دابا